FM، الكلمة ليك. كنا نطلعوا نلعبوا des matchs amicaux معاهم، نكملوا l'effectif، خاطر فما اللي يبداو blessés واللي يمشيو équipe nationale. من بعديك لعبت معاهم match amical هذاك ورجعت على روحي عبارة باش نعاود نرجع ل espoirs، فهمت. جاني سي فخري l'entraîneur، قال لي راك باش تكمل ترينو مع seniors. انت plus ou moins حلم l'espoir باش تطلع senior في الترجي، déjà اصعب حاجة ظهر لي ذايا، surtout انت تعرف لي l'Espérance كي باش تطلع فيها ماهيش حاجة سهله، surtout تبدا ولدها، خاطر l'Espérance تعمل برشا على الانتدابات زاده. معناها نشوفوا حتى اللي طلعتهم l'Espérance تو قليل، واللي مازالوا يكوروا زاده ظهر لي انا وخليل ومعز كا. من ولاد الترجي تقصد؟ donc فرحه كبيره، surtout كي تبدا انت تلعب في جمعيتك وتطلع فيها، معناها تحس روحك هكا التعب اللي تعبته الكل ما مشاش خسارة. Cap FM، الكلمة ليك.